مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم اليوم فيديو جديد تحدي جديد، بده ياخذ حقي على اساس منه. تاخذ حقي منه. صعب عليك. يلا خليكم مع ال intro، خليكم مع ال intro تنفهمكم الموضوع. شباب، تحدي اليوم نحن عاملين هون مثل قرعه، يعني في box، في مثل اوراق هون، في اوراق. okay، لا لا تشوف، ما راح اشوف. الورقة مكتوب فيها تحدي. يمكن بيطلع لك خيو قنينة بيبسي، يمكن يطلع لك فاره ميته بدك تاكلها. ايه، ويمكن ما شو ما بيطلع لك انت وحظك. إيه، وشو ما بيطلع لك بدك تخلص الصحن كله. ايه، حجر ورقة وقص، حجر ورقة وقص، حجر ورقة وقص. لا شباب رح يبلش. يلا فيكم جاي تيم سحاب. استرها معنا يا رب. اول ورقة، هي بيبسي. يو يو بيبسي، بيبسي، يو بيبسي يا محمد. هاي البداية وهيك بيبسي. هلا هلا هلا، اجى البيبسي، اجى البيبسي. هاي بدايتها وهيك يا زلمة، بتفور علينا. اخذ الشغلات الحلوة والله كلها. هلا بلشنا تقلي اخذت الشغلات الحلوة كلها. يلا اسحاب. يلا شباب دوري. هلا بطلع لي شغله زنخه زنخه، هلا بتشوفوا. بيعرف حظه. يلا. خايف والله لانه اكثر شغلات فلا فلا. يلا لك بيض ني. مسامح هالمرة. لا ولو والله. فرجيه فرجيه للكاميرا شباب، مسامح هالمرة. حلو، يسعد الله، روح. يلا شباب هلا دور بلال. لا دورك. لك هلا انا سحبت دورك، اسحب يلا. وين الورقة صار؟ ايه ايه ايه. زيت وبيبسي. يا محمد، زيت وبيبسي. ولد يا ولد يا ولد. ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. okay شباب، هاي بيض وبيبسي هون. زيت وبيبسي. زيت وبيبسي عفوا، مو بيض وبيبسي. مبسوط؟ زيت وبيبسي. مبسوط انت هلا صح؟ مكيفة. okay شباب، بلال هلا بدي يمثل. مبسوط يا مبسوط يا زرنط. هلا بلال بده يمثل العقاب. هاي معلقة ويلا تفضل يا بلال. الخيار امامك. محمد، قلنا اسبوعين مبلشين على اليوتيوب، انا شو جايني من اليوتيوب كله هلا؟ ها؟ يلا خلطهم منيح. ايوه هيك. شو؟ يلا ما شربت. لك فرجيهم، جيب لا. يلا خلص انا يلا بقوم لعندك. يلا يلا. فاصل الزيت عن البيبسي، فاصلين كل واحد طبقه. يلا. طول عم باكل مهلبية. ليك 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 ليك, ليك. ايوه ايوه يلا بلش. ما بأثر. nice. اجى دور الانتقام. يا يا معلقة ثانية ما بصير. عني. ما بصير والله. انا ما قلت لك، انا ما قلت لك انه تكمل. شو على كيفك الشغلة؟ بلال ما بصير. حلفت. ايه معناتها انا كمان راح اخذ لقمة باول الانتقام. يلا طبعا شباب شغلاته بتضل له، يعني اللي سحبهم بيضلوا له، هو شغلاته هون وانا شغلاتي. ما راح نكب شيء اكيد من ورا. ما راح يكب شيء شباب، راح يشربهم محمد. okay شباب هلا دوري، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب دخيلك هيك يطلع له شي فاره ميته، شي راس حي، شي راس حي معفن. ما بعرف ليه حاسس راح يطلع له مستويكه. خلي الخصم يخبص لك. لا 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 لا. والله والله لخلي عواكي يوصل لقبرص. لا يا الله، ثانية ونرجع لك، ثانية واحدة بس اعطيني ما لمحة بصر. شو بدي احط لك هلا؟ okay شباب، يا الله لا بدي اخبص التخبيصات. في جبنا اكل بساس؟ لا بلا عم تمزح. انا بفرجيك اكل بساس. اسمع اسمع دقيقة وبرجع لكم. A few moments later. شباب فرجيها فرجيها الكاميرا، فرجيها يا الله. اكل بساس، اكل بساس وقطعة شوكولا، okay، مع رشة زيت زيتون. عرفتوا كيف؟ يا الله. هلا بدك تاكل لقمة من كل شيء. هلا انا اخذت لقمة من كل شيء، اخذت لقمة من الزيت ولقمه من الببسي. بدك تكتش هيك كتشه كبيرة. ايه okay. تفضل عزيزي المشاهد. لا لك حبيبي، حدا حبيبي التحديات معمولين لإلي. يلا. لا. انا بدي طعميك، انا بدي طعميك. لا، انا والله، انا والله، والله انا. لا، فشتة فشتة فشتة. من هذاك الطرف. عوي، فرجيني اكلت من كل شيء. ايه يا شاطر. تحدي. يا الله الحلو مع هذا الطعم طبعا كيف كذب ساس. هيك مر بيجي ضايقه انا على فكرة، فكرة طون. طيبة؟ ميو ميو. okay شباب انهضمت. ايه دغري خلص هضمتها بتمك، شو معزة انت؟ يلا دوري يا شباب. نص. okay دور بلال. يلا دور بلال هلا. طيب اكل البساس هلا ببلش ينوي. عرفني. ميو. الله يستر ما يكون. يا رب اكل كلاب. يا رب. اكل كلاب والله. يلا دبس رمان مع مستويكي. اوه اوه يا هلا ليك، لا لا ليك، انا بالنسبة لي هاي طيبة. دبس رمان حلو ومستويكه. تفضل مايسترو. يلا okay شباب، كيف بدنا ناكل هلا؟ هاي يا معلم، هلا انا بقول لكم على طريقه حبايب القلب لحتى ياكلها الواحد. هاي okay، هاي بشيلها هيك مثل ما هي، وقطار الهمهم ياكل النمنم. هلا هاي بتيجي شيء نص سلبي وسلبي، عرفت كيف؟ حبايب هاي بتسمم، هاي على الموت. يلا يا ويلي، بدي اكل هذا كله؟ مليانة ايه ما في. يلا يلا يا ابو شريك، في لي التصوير ماشي؟ ايه ايه يلا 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 حبيب القلب يلا. كيف بدك تاكلها؟ صحة وهنا. شو مين هذا الكاتب اللي وراء؟ مين هالشيف اللي كاتب اللي وراء؟ ليك اخرتها طيبة. اخرتها طيبة. بس اول شيء هيك اوليتها تفاحة، اوليتها مثل ما عمل فيني هلا باكل البساس والشوكولا. ايه يلا الله يستر ما يطلع لي هلا اكل كلاب. يا هاي العيون. أيوة. العيون، العيون المتابعين، العيون المجاهدين. يلا يلا انه لذيذ. يلا التحدي اللي بعده شباب. okay شباب، هلا دور هلا دوري. شرف يا رب دخيلك بجاه سيدنا محمد، هيك اكل كلاب او شي فاره ميته هيك مخلوطه بزيت زيتون. انا بدي شغله واحدة ما تطلع لي بس. شو هي؟ بيضة؟ يا رب دخيلك ان شاء الله تطلع لي البيضة. شباب انا ما بدي شيء، بدي اشربها، ما بدي شيء من الله غير تطلع لك البيضة بس. حاسس فيه بقلبي لهفة. اعطيني خليني انا اقراها، افتح لي اياها خليني انا اقراها. كعكة. فرجيني هاد هاد كعكة كعكة والله كعكة. okay حبايب، كعكة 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 براسه ولا بلال. قلبت ميد الماضي بتلاقوه عم يموت. okay شباب، طبعا معنا هون كعكة بحليب. كول كول خلصنا، يلا كول. دوري، اعطيني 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 هالعلبة. okay شباب، يلا هلا دور بلال، يلا. بسم الله. والله كعكة طيبة. شو؟ لسه ما فتحت روح. ها؟ شو؟ smart watch. Smart watch. يسعد الله. ساعة دخيل الله. يلا هلا بنشوف الساعة. هات هات دقيقة نشيل هاي. okay شباب، okay شباب، هلا بلال ربح smart watch كاملة يعني. كيف بدنا نفتحها هاي؟ جيب لك شي فتاحة شي شغلة. ايه ايوه. والله يا اخي، والله يا اخي، يا اخي. يلا يا اخي يلعن الحظ، يلعن الحظ يا اخي. المهم يلا اللي بعده دورك. بسم الله. تحس الصندوق يشبه هيك مثل هذا بنط بفورتنايت بيطلع من ثاني ميل. بيضة نية، فارة، مصاصة. مصاصة مصاصة ايه مصاصة حبايب، مصاصة ليك. انتاج يسعد الله. اكيد انا اذا طلعت المصاصة ما راح اكلها. لا اكيد. لا حبايب والله والله مصاصة احسن من غير شيء. هلا القادم اعظم. يا الله العمزه بيطلع لنا هلا تحت، ما نكون شايفين المنظر تحت انتو. شباب هاي برا كواليس كل يلا المهم هاي المصاصة، هاي المصاصة لإلي حبايب. هلا بما افتحها واقعد. خلص قطع جنب هلا تاكل مصاصة طلعت لك. تفضل يا كبير. يا اخي والله انا عامل شيء حرام؟ لا والله ماني عامل شيء حرام، كله حلال. يلا لنشوف. هاي بتخوف. انتقامي انتقامي، ما في شيء طلع لي ما مليح. شو؟ شو طلع لك؟ اكل كلاب، اكل بساس. ايه هاي ما عليها هضمناها. يلا يو بيضانية، يو بيضانية قلبي حسسني. لا يا الله نرجع لكم شباب. يلا نجيب البيضة اللي يلا شباب. انا طبعا كاسر له اياها بالصحن وكل شيء، بس فرجيهم هلا بيقولوا انه عم تكذبوا بعد ما نكرع. لا ليك بيضة، بيضة كاملة، بيضة. شموا الريحة. يلا خلص خلص خلص.